السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في مطبخ غيت. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم يلقاكم بتمام الصحة إن شاء الله بأحوال طيبة. الاقتراح ديال اليوم سويس رول بالحامض اللي كيجي ولا أروع، يعني بواحد لاجينواز اللي على الطريقة اليابانية وكريمة بالحامض اللي جد متميزة. فتابعوا معايا الفيديو حتى الأخير باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير، وندوزو مباشرة للوصفة. وبسم الله على بركة الله. نبداو هنا بالمقادير ديال الكريمة اللي غادي نحتاجو ليها 4 ديال البيضات، يعني بيض كامل، مع 100 غرام ديال الزبدة، من الأحسن تكون حيوانية باش يعني كتعطينا واحد اللذة أكثر لهاد الكريمة، مع واحد الساشي ديال الفاني، كأس إلا ربع سكر سنيدة، كأس إلا ربع من عصير الحامض مصفي، وربع كأس ديال الماء، وجوج معالق ديال نشا الذرة. هادو هما المقادير، إن شاء الله غتلقاوهم بالغرامات في صندوق الوصف. هنا غادي ناخدو واحد الكاسرونه غادي نوضعو فيها داك كاس الا ربع بعبار كاس العنبه ديال عصير الحامض كما قلت لكم، وضروري انكم تصفيوه، مع ربع كاس ديال الماء، مع سكر سنيده كاس الا ربع، ومع الزبده 100 غرام. غادي نديرو كل شيء فوق النار يعني حتى كيوصل لدرجة الغليان وكتذوب ديك الزبدة وكينسجموا العناصر، وهنا غادي نضيف عليهم الفاني. وهنا في واحد الزلافه فانا خديت داك البيض اللي غادي نخلطو مزيان مع 2 معالق كبار ديال النشا حتى كنتاكد يعني بان دوك الحبيبات ما بقاوش ديال النشا وانسجموا مع البيض. بعد ما غلنا الخليط اللي وضعنا، يعني الخليط ديال الحامض اللي وضعنا فوق النار، فهنا كنضيفوه على داك البيض اللي خلطناه مع النشا، يعني كنحركو بسرعه وحنا كنضيفو داك الخليط اللي كيكون يعني وصل لدرجه الغليان، وغادي نرجعوه لنفس الاناء وغادي نحطوه يعني غادي نوضعوه فوق البوطه. يعني فهاد الكريمه يعني بحال الطريقه ديال يعني تحضير الكريم باتيسير. وهنايا في يعني فوق النار فالعافيه تكون مهيله وما كنغفلوش عليها، كنبقاو كنحركو دائما يعني الاستمرار في التحريك باش ما كتلصقش وكتحرق لنا من التحت. كنبقاو كنخلطو باستمرار حتى يعني الخليط كيولي عاقد وداير داك المنقار على هذا الشكل كما كتشوفوا في الفيديو. صافي هنا فاحنا غادي نطفيو العافيه وغادي نخليو الكريمه تبرد، يعني في واحد الاناء فغادي نفرغوا ديك الكريمه وغادي نغطيوها بالفيلم اليمونتير ونوضعوها في الثلاجه. يعني ضروري الفيلم اليمونتير ما يكون كيلامس لنا سطح الكريمه باش ما كتكونش لنا ديك القشره من الفوق، وغادي نوضعوها في الثلاجه حتى كتبرد. فبديت لكم يعني بالكريمه لان هي الاولى اللي خاصنا نوجدو باش كنلقاوها يعني بارده وواجده بهذه الطريقه. وندوزو باش نوجدو الجينواز اللي كنحتاجو ليه. هنا 5 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ، ما عندنا هنا سكر سنيده اللي غادي نديروه على مراحل، غادي نحتاجو 50 غرام و70 غرام ديال سكر سنيده، مع ربع كاس ديال الحليب ما يعادل 50 غرام، مع ربع كاس كذلك ديال الزيت ما يعادل 50 غرام، مع راس معلقه ديال خميره الحلويات،
و90 غرام ديال دقيق الفرص. هنا فانا غادي يعني نفصل بيض البيض على الصفر، لان غادي نخدم كل واحد بوحدو. فدائما ان شاء الله غادي تلقاو المقادير بالغرامات كذلك وبعبر كاس العنبه. الناس اللي يعني ما كيتوفروش على الميزان غادي تلقاوهم في صندوق الوصف ان شاء الله. فهنا بديت ب5 ديال صفار البيض اللي غادي نزيد عليه 50 غرام ديال سكر سنيده. غادي نطربهم مزيان بالخلاط الكهربائي حتى يعني كيتبدل اللون ديالهم، كيولي اللون ديالهم ابيض وكيندمجوا مزيان. هانتوما كما كتشوفوا يعني القوام ديالهم كيولي على هذا الشكل هذا، يعني كيوليو عاقدين واللون كذلك تبدل. فهنا غادي نبداو نخدموا في بياض البيض اللي درت ليه بطبيعه الحال واحد شويه ديال الملحه، واخا ما ذكرتوش في المقادير ولكن راه ضروري. وكذلك غادي نسمو بالفاني صافي حتى هو بالخلاط الكهربائي. فانا غادي نبدا نطرب فيه حتى كيدير ديك الرغوه. بالنسبه للسكر سنيده فغادي نضيفو على مراحل، يعني غادي نضيفو على 3 ديال المراحل. فكنخلط حتى كيدير الرغوه، كنضيف المرحله الاولى، كنخلط عاوتاني، وكنبقى كندير المرحله الثانيه ونخلط ونزيد داكشي اللي بقى ديال سكر سنيده حتى كيولي عندنا داك بياض البيض على شكل مورانغ، كيكون داير لنا داك المنقار. صافي كنوقفوا من التخلاط. هانتوما كما كتشوفوا كيفاش ولا، يعني درنا داك المنقار. صافي هنا غادي نحبسو وغادي نخلطو، يعني غادي نضيفو داك صفر البيض مع بياض البيض وغادي نخلطو من الاسفل للاعلى بهذه الطريقه، يعني بحركات دائريه باش ما كنتاكدوا بان داك المورانغ ما غاديش يهبط حتى كنكملوا المقادير اللي عندنا. هذا هو الشكل ديالهم. فملي خلطت كل شيء فهنا غادي نضيف النواشف. عندنا 2 غرام ديال خميره الحلويات، ما تكثروش، فقط يعني راس معلقه صغيره، ومع 90 غرام ديال طحين الفرص اللي ضروري ما كنغربلوهم. وكنخلطوا عاوتاني يعني من الاسفل للاعلى حتى كنتاكدوا بان داك الطحين اندمج مع المكونات وما بقاوش عندنا دوك الكرات ديال الدقيق. كنتمنى بان الشرح يعني يكون واضح والفيديو كذلك يكون واضح. كنبقاو كنخلطوا يعني هكا بحركات دائريه حتى كنتاكدوا بان كل شيء اندمج مع بعضياته. وهنا فيعني الطريقه المميزه في هذا الجينواز، هاد السوائل هادو فاحنا كنخليوهم لاخر مرحله اللي كان درتهم في زلافه هكا بوحدهم، وغادي نزيد عليهم شويه من داك الخليط الاول اللي خلط. غادي نخلطهم يعني بكل ارتياح، ما نخافوش لان ما غاديش يهبطوا باش كيندمج لنا دوك السوائل مع هذا الخليط الاول. عاد باش غادي نرجع كل شيء اولا غادي نخلط كل شيء دائما من الاسفل للاعلى بحركات دائريه حتى كنتاكد بان العناصر اندمجات كاملين، وها هو الخليط ديال الجينواز واجد. ففقط تبعوا يعني المراحل اللي مبينه في الفيديو. فكيجي يعني جينواز الناس اللي ما كيصدقش لهم الجينواز، فكيجي جينواز اللي يعني زوين بهذه الطريقه هذه. نتوما كما كتشوفوا فالحجين كيجي خفيف، يعني كيبان لكم غير في القوام ديالو كيفاش داير. هنا خديت واحد الطاوه اللي فرشت ليها ورق الطبخ اولا بابي كويسون، فغادي نفرغ داك الخليط كامل بهذه الطريقه هذه، وغادي نبسطو حتى كنتاكد يعني بان السطح مستوي ديال الكيك اولا ديال الطاوه.
لانه هو راه ما كيسيحش كما وضعناه كيبقى، فضروري ما نديروا يعني هاد العمليه وكنتاكدوا بان الخليط ديال هاد الجينواز هذا متساوي في الجوانب ديالو كاملين. بهذه الطريقه هذه. فالفران عندي مسخن على من قبل على درجه حراره 180 درجه. غادي ندخلو الجينواز، ما نغفلوش عليها يعني حتى كنتاكدوا بانها طابت، فقط تقريبا واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه على الاكثر صافي. وكنجبدوها، وضروري ما نخبطوا الطاوه يعني كما كتشوفوا باش كيخرج داك الهواء اللي فيها. هنا عندنا الجينواز بعد ما طابت، كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش جات يعني محمره. صافي درنا واحد البابي كويسون على الوجه، وكنحيدو داك يعني باش نحيدو البابي كويسون اللي كيكون عندنا في الاسفل، وغادي نلويوها على نفسها بهذه الطريقه. يعني هاد العمليه هذه فاحنا كنديروها ملي كنخرجوا الجينواز من الفران، كنخليوها فقط غير واحد شويه غير تدفى، ما نخليوهاش حتى تبرد بزاف، وكنلويوها على نفسها بهذه الطريقه كما واضح في الفيديو. فهي يعني بكل سهوله كتلوى، لان الجينواز كتجينا رطبه وعاطيه الطوع. فدرتها في واحد الفوطه اولا منديل، وغادي نخليها ترتاح شويه على بين ما تبرد. هنايا فالكاميرا وقفات من التصوير، سرحت ديك الجينواز وبديت كان يعني كندهن ليها داك ملي طلقتها كندهنها بالكريمه ديال الحامض اللي نتوما كما كتشوفوا فكتجي عاقده. فهاد الكريمه راه ممكن اننا نعتمدوها في بزاف ديال الوصفات ان شاء الله اللي غادي نحضروا مع بعضياتنا. بعد ما دهنت واحد الطبقه ديال الكريمه، فنحاول بان ما نوصلش حتى للاسفل باش ملي غادي نلوي ما تخرجش ليا من التحت. لويتها على نفسها بهذه الطريقه، وغادي نعاود نلوي عليها داك بابي كويسون، ونحاول يعني نزير واحد شويه باش كتشدنا داك الشكل اللي بغينا، يعني كتكون مروليه مزيان. نزير واحد شويه، وغادي ندير ليها السلوفان او لا بابي سلفوريزي بهذا الشكل هذا، وغادي ندخلها حتى تبرد. فانا فقط خليتها في الثلاجه يعني واحد الربع ساعه حتى كتبرد وكتاخذ داك الشكل اللي لويتها عليه. وها هي جبتها هنا، يعني كنحطوها في الطبق ديال التقديم، كنحيدو هاد الجوانب، هي فقط يعني للتزيين. فالجوانب حنا غادي ناكلوهم بطبيعه الحال. هنا قطعت واحد الاشرطه ديال الورق، كنقطعوا اشرطه هكا غير باش غادي نزينو، ودعتهم على الكيك. وغادي ندير سكر كلاصي. فبطبيعه الحال التزيين كيبقى اختياري، فمجرد يعني هذا اقتراح او لا تزيين اللي بسيط، ولكن مع ذلك فهو كيجي زوين. بعد ما درت عليها السكر كلاصي كنحيد هاد الاوراق هادو يعني بشويه هكا. انتما كما كتشوفوا كيجينا الشكل ديالها زوين. والكريمه اللي بقات ليا فانا درتها في هذا البوش هذا، وغادي ندير وريضات من فوق من فوق هذا السويسرول هذا. فهنا حكيت شويه ديال القشور الحامض كذلك كنزين بهم من فوق ديك الكريمه، يعني كتذكير بانها كريمه ديال الحامض. كذلك درت الطريفات ديال الحامض اللي رقاقين زينت بهم. وصافي كما كنقول لكم التزيين كيبقى دائما اختياري. وهنا ورقات ديال النعناع كيعطيونا اللوين، يعني داك الاصفر ديال الحامض والاخضر كيجي منظر اللي كيشهي. المذاق كذلك زوين بزاف، كيك ناجح اولا جينواز اللي هي ناجحه. كنتمنى انها تجربوها، وكنتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.